إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنا تؤفكون. من صفات الخلق إنه بيبدأ من شيء، وده عشان يعرفك إعجاز الخلق قد إيه. عشان اللي بيدعوا الملحدين أو اللي بيدعوا إن هم يستطيعوا يعملوا حاجة، ربنا بيقول لك الخلق له وصف عجيب جدا. الخلق بيجي من شيء مصمت كده زي الحبة والنوى. الخلق عكس اللي الناس بتعمله. الناس لما بتحب تعمل حاجة، مثلا تحب تبني بيت، تعمل إيه؟ بيبقى حتة فاضية، بتقعد تجيب مواد من بره، اسمنت وطوب، ولا يا باشمهندس تجيب اسمنت وطوب وحاجات وتقعد تحط عشان البيت ايه؟ يكبر. ربنا طريقة الخلق مش كده. ولا المسألة يعني كأن مثلا لو في بيت هيتبنى بطريقة الخلق ان يتحط طوبة وتتساب، ومن جوه الطوبة يطلع البيت. ده الفرق بين اللي بيعمله البشر واللي بيعمله رب البشر. ان الحاجة جواها القدرة، جواها القوة، جواها الصفات، جواها الغذاء. بصق النبي صلى الله عليه وسلم في يده بصقة وقال يقول الله عز وجل يا ابن آدم أن تعجزني وقد خلقتك من مثل هذا. شوف المني، جوه المني الإنسان جواه الصفات والمشاعر والقوة والرسم واللون والعضلات، كل ده جوه. مش ان احنا بقى نجيب له دراع ونركبه له ونجيب له عين ونجيب له، لا، ده هو النبتة تجيب البذرة كده، انت مجرد بس انك تحط لها مية هي تطلع. ده اسمه الفلق والفتق والفطر. ان صفة الخلق ان ربنا بيطلع الحاجة من جوه وتفضل توسع. عشان كده في اول الانبياء كانت رتقا ففتقناهما، اخر الانبياء يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا اول خلق نعيده. لذلك الخلق فيه صفتين لا يقدر عليهما الا الله: الازدياد المستمر والحركة المستمرة، ودي رقم 2، ورقم 1 ان الشيء بيأتي من الداخل، من الفطر، من الفتق، من الفلق. دي لا يفعلها الا الله. البشر ما يعرفوش يعملوا كده، ان يحول البذرة، النواة الصلبة الجامدة التي ليس فيها اي معالم ولا اي حياة، ان هي بتحتوي بداخلها على ثمرة لونها اصفر او احمر وطعم مختلف وورق وشجر، وان نفس البذرة او النواة يطلع منها جزء لتحت يعمل جذور، وجزء لفوق يعمل ساق، وجزء في الجنب يعمل اوراق، وجزء يعمل ثمرة، وتختلف ويسقى بماء واحد، ونفضل بعضها على بعض في الاكل. ذلكم الله فأنا تؤفكون. محدش يعرف يعمل كده غير ربنا. افرأيتم ما تمنون. انت بتبص على المني كده، ازاي ده في الرحم كبر، بيخش له حاجة في الرحم، ده ازاي ده كبر؟ يعني ايه اللي بيوصل له يعني يخليه فجأة بقى عنده عظام واعصاب وعضلات ومترتبة ومنسقة وقلب وكلية وكبد ومعدة؟ ازاي؟ واسنان؟ ازاي جاب الكلام ده منين؟ من جواه. من جواه. الانسان بيلقي المني في الرحم ويمشي، وبعدين فجأة يلاقي طفل، وفي الاخر يقول ابني. يلقي البذرة في الارض ويمشي يحط عليها شوية مية، لك زرعي. انت عملت ايه؟ وانت عملت ايه اصلا؟ ربنا سبحانه وتعالى عمل كل حاجة. فمن صفات الخلق اللي تعجز الانسان مش ان هم يجيبوا احماض امينيه وترتيب معين ويغيروا ويعملوا استنساخ، يقول لك اهو احنا بنخلق اهو، بيضحكوا على الناس. لذلك جه بعدها يخرج الحي من الميت.